سعداتك بهاد l'âge راه تديرها سعداتك ما 8 9 9 11 12. يلا بسم الله. بسم الله. السلام عليكم مصطفى. بخير. الله يفتح عليك. صحيحه. الله يرحمه عليك. وهداك رد ذاك الباب مع البرد شوية. عواشرك مبروكه. الله يبارك فيك. اش كتعاود؟ الله يفتح عليك. صحيح. اللهم لك الحمد. وهداك. الحمد لله الحمد. اللهم لك الحمد اخويا. الحمد لله. جبتي هادي؟ والو تمحنت. واه واه الحمد لله. شريت الدواء. حيدة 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 تنهضر معاك بعدا وركبها. هكاك. شحال باش كريتيها هادي النهار؟ هادي شهر ب 30. 30,000 ريال للشهر. هكاك. كاينه الصغيرة ديالها الربع في هادي، واني هادي زوينة ولا كي كتحرق ليها ولا شي حاجة الضوء. مزيان. قلت والله ما مزيان. هاك بعدا السيارة تخلي حداك. الله يفتح عليك. امين. شنو قلتي لي مشيتي دوزتي؟ مشيت عند الدكتور ديال القراءة شتي عندي وما كاينش الراحة. الحمد لله. جريت. فين راه كريري راه صيفط لك الراجل؟ الطيواني ما خدامه ليا. علاش؟ ما خص اللي يدفع بيا ليه، ما عنديش حتى الصحة باش غادي ندفعها. صافي انا حيدها. خصتني ديال électrique الضو. ديال الضو. مشيت عند الدكتور ديال القبض دوزت ب 18,000 ريال. درت عاوتاني نمر تحليله، درت تحليله. الحمد لله. غير فاش بعدا دوزتي وقاديتي الامور. كندير rendez-vous نهار 23 جات في النهار ديال العيد. ديال ثاني عيد. ثاني عيد. وانا نمشي عنده البارح والحمد لله. 9 10 11. لا l'appareil، لا l'appareil راه مشيت وما لقيتهاش. شوف فيها رنيت. ما لقيتهاش راه بحال دخلت. والله ما الحمد اخويا. الحمد لله. الله يجعل سيدي ربي يوقف معاك. 9 6 7 8 9 11 12 ونص. امين اخويا. اخويا الله لا غادي يجازيك وسعداتك بهاد l'âge راه تديرها سعداتك ما 9 9 11 12. هاك اخويا هذيك تما 50,000. الله يفتح عليك. سي نقول لك اخويا انا ديال من؟ الله يفتح عليك ابو امين يا ربي. الله يجعل سيدي ربي يوقف معاك ويعطيك داكشي. امين امين امين. انت اخويا كاين يوسف من اكادير 500 درهم، وكاين واحد السيدة من وجده 1000 درهم، وكاين نور الدين من فرنسا 1000 درهم. هي 50,000 ريال. صافي. اللهم يسر اخويا، اللهم يسر. المهم راه كنت باغي ندوز عندك البارح ولا اول البارح، ولكن والله ما ساليت. لا هاني قسما بالله كان عندي صريب باش غادي نتحرك وكذا. قلت فيما جا الخير غادي ينفع. الحمد لله. داكشي اللي كاين. الحمد لله عندي باش نتحرك. الحمد لله. قلت لي واش عندك؟ قلت لك راه كاين هذاك الشيء راه سولتك قلت لك واش باقي بعدا باش تقضي الغرض ولا ما بقالكش نجي عندك. غادي تقول لي راه غادي نهبط. والله الا باقيين عندي ناس اقسم بالله الا فلوسهم عندي دابا 15 يوم هادي ومازال ما وصلتيهاش. علاش؟ مازال مضغوط. فهمتي؟ ضغطوني شي ناس صيفطوا لي شوية ديال الفلوس كثيرة قبل من العيد، هما اللي زيروني على ناس اخرين، ولكن الحمد لله راه غاديين شوية بشوية. كان تديرها محسن راه ربي اللي غادي يجازيك. اللهم لك الحمد. راه خطوات الخير هادو. اللهم لك الحمد. والله خويا الا كنجريو في هذا الشيء وقلبنا مرتاح. وربي مطالع على القلوب. الحمد لله. اللهم الحمد لله. والله يجيب الشفاء اخويا، الله يجيب الشفاء. الله يرحمك.